يا استاذ يا مدام، معلش استاذ كلمة وحدة. أنا انعطيت كثير بحياتي يا خيي، اليوم دوري. مش أنت. 3 بعد الأخبار على الجديد.